بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم. استكمالا لكلامنا على ادويه الصرع، في موضوع مهم قوي بالنسبه لها هو الحمل والولاده. كتير من الستات المصابات بالصرع بتبقى عندها رغبه انها تحمل وتولد زيها زي اي ست يعني، فبيكون من مسؤوليه الدكتور ان هو يختار لها الادويه المناسبه للحمل ومناسبه للولاده. لو هنقول معلومه مهمه ان هو مفيش ادويه الحقيقه امنه تماما اثناء الحمل من ادويه الصرع، مفيش ادويه امنه 100%. انما عندنا ادويه لم تسجل معها مشاكل او لا يمكن الجزم بانها كانت سبب في مشاكل في الحمل والولاده. لكن هو القاعده ان اي واحده عايز تحمل ما تاخدش اي دواء الا الفيتامينز والمكملات الغذائيه تحت اشراف الدكتور. في ادويه منخفضه الخطوره، من اشهر الادويه دي الباراستامول للناس اللي يجي لهم سخونيه او الم، مثلا مضاد حيوي اموكسيسيلين للناس اللي محتاجين مضاد حيوي. لكن بالنسبه لادويه الصرع الموضوع اضيق من كده. علشان اسهل عليكم، انا لو هختار علاج لواحده ست عندها الصرع في سن الحمل وعندها رغبه للحمل وعندها رغبه للرضاعه بعد كده، هختار لها دواء اسمه كاربامازيبين، هو اسمه مشهور التجريتول. هختار لها مشتق منه اسمه ترايليبتال، او اختار لها دواء اسمه لاميكتال. ببساطه وانا بسهل الامور خالص. دول هتبقى اختياراتي الاولى، بس بشرط ان يكون نوع الصرع اللي عندها بيستجيب لمثل هذه الادويه. اذا اضطرينا الى ادويه خطورتها اثناء الصرع اعلى، فهيبقى عندنا حل من اتنين: اما انها ما تحملش لان نسبه احتماليه ان يحصل مشاكل بسبب الدواء في الحمل، تشوهات او اجهاض، عاليه جدا، وبالتالي فالاحسن ما تحمليش. اثناء الرضاعه الموضوع بيبقى بسيط، يعني هي لو في ادويه ممكن تبقى امان في الرضاعه، وفي ادويه ممكن تبقى يعني خطر او يعني هتعدي للبيبي، فبالتالي ما ترضعش طبيعي، ترضع صناعي وخلاص. الكلام ده مش على اطلاقه. احنا دايما الفرق بين الطب ويعني مش عايز اقول يعني اي حاجه تانية مش طب، هو حاجه اسمها ميزان المنفعه والخطوره. ميزان المنفعه والخطوره لازم الموضوع يتحسب ويتوزن لكل شخص بذاته. يعني انا قلت كلام عام، قلت هفضل تجريتول وترايليبتال ولاميكتال اللي هي المواد الفعاله بتاعتها كاربامازيبين ولاموتريجين. هبسط لكم الموضوع. لو انا هكتب دواء لواحده حامل او ناويه تحمل، هفضل كاربامازيبين وهفضل لاموتريجين. دي المواد الفعاله للادويه، بلاش اقول اسامي اللي هي الاسامي التجاريه، يعني خلينا في الاسامي العلميه. اللي هو يعني مشهور كاربامازيبين ده مشهور بدواء اسمه تجريتول، واوكسا كاربامازيبين ده مشهور بدواء اسمه ترايليبتال، لاموتريجين مشهور بدواء اسمه لاميكتال. الادويه دي معروف انها اكثر امانا اثناء الحمل، ويمكن لاميكتال نظريا كده هو يعتبر يعني ما فيش منه خطوره خالص، لانه ما بيعديش اصلا المشيمه اللي هي الحاجز الدموي بين الطفل والام، اللي هو الام بتديله الغذاء من خلاله والاكسجين من خلاله. الدواء لاموتريجين ما بيعرفش يعدي المشيمه دي، فبالتالي هو ما بيوصلش للطفل اصلا، سواء بقى هيأثر عليه او مش هيأثر عليه، لكنه بيعدي له وهو بيرضع. فهيبقى عندنا ادويه زي تجريتول دي تعدي للبيبي لكن مخاطرها قليله، وادويه زي لاميكتال ما بتعديش اصلا بس هتعدي له مره واحده اثناء الرضاعه، فبيبقى خطورته في الرضاعه اعلى، مش لانه خطر على البيبي او هو بيعدي في اللبن، بيبقى لان هو ده اول مره اتعرض له. طول ال9 شهور بتاع الحمل هو ما تعرضوش خالص، وفجاه اتعرض له اثناء الرضاعه، بخلاف الادويه اللي كانت بتعدي له اثناء الرضاعه. فهنفضل تجريتول او هنفضل لاميكتال، لكن في شرط ان يكون المرض اللي عند الست دي بيستجيب لهذا الدواء. انا مش هكتب لها دواء لان هو امان على البيبي لكن مش متحكم في النوبات، لان هو الاساس في الاول وفي الاخر ان المريض نتحكم في نوباته. يبقى اول شيء هسمي قائمه ادويه كده اللي انا عارف انها امان، ده اسهل شيء. تاني شيء ان انا ابقى عارف ان حدوث النوبه اثناء الحمل اخطر على البيبي من الادويه، ان احنا عارفين خطر شبه متيقن من حدوث النوبه اثناء الحمل، لان التقلصات دي ممكن بتؤدي الى تغيرات في الدم، وتغيرات في الامداد الدموي ممكن تؤدي الى الاجهاض، او اذا حدثت في اوقات تكون اعضاء الطفل ممكن تؤدي الى تشوهات. فبالتالي السيطره على النوبات ده شيء مهم جدا. وفي امر اخر،
اذا الام جات لها تشنجات هي ممكن تحصل لها اصابات بالغه تاثر على حياتها فيما بعد، وكذلك تاثر على البيبي. يعني لو احنا كل هدفنا هو الطفل، ده هو الطفل ممكن يروح، لا احنا مش مهتمين بالام خالص يعني. ولو احنا بقى بننظر نظره شامله عقلانيه واعيه صحيحه لائقه، اللي هو ان احنا مش شايفين الام وانها الاساس وكمان شايفين البيبي، فبقى الام دي اصلا ممكن تروح مننا. اذا احنا اهتمينا فقط بان هو الحمل ما يجيلوش ادويه، ان البيبي ما يعدلوش ادويه تضره او في احتمال ضئيل انها تضره، ومش مهم الام ان احنا نتحكم في النوبات، ده تفكير طبعا مش مظبوط خالص. عندنا في الطب حاجات لازم نعرفها. في حاجه اسمها ميزان المنفعه والخطوره، وفي حاجه اسمها تفصيل الخطه العلاجيه على المريض. في فرق بين علاج المرض وعلاج المريض. دايما بنقول فرق بين علاج المرض وعلاج المريض. علاج المرض هو الدواء ده يستخدم لعلاج المرض الفلاني. العلاج المرض يكون محور الكلام فيه هو المرض. علاج المريض يكون محور الكلام فيه هو الانسان. راجل وست متجوزين بقى لهم 15 سنه وبيعملوا محاولات الانجاب، وبعدين افلحت محاوله من محاولات الانجاب، حقن مجهري ولا اي طريقه من طرق التلقيح الصناعي، فالست حملت. لكن يا للاسف قبلها بسنه هي بدات يجي لها نوبات صرعيه، ولاجل الحظ بعد ما السنه دي ابتدت يجي لها الحاجات دي حقيقيه وفي العياده كل يوم. هل دي الست اللي دلوقتي عندها بيبي غالي جدا عليها في نفس الوقت عندها نوبات صرعيه هتعاملها زي واحده لسه في مقتبل حياتها مثلا عندها 20 سنه والنوبات عندها من وهي عندها سن 13 سنه وهي ما انتظمتش في العلاج ابدا؟ فواحده زي دي بنظره الطبيب ليها اقتنع ان هي عندها فرصه ان هي تاخد العلاج سنتين ولا حاجه، وفي ثالث سنه ممكن تلاقي نفسها وقفت العلاج لانها انتظمت على العلاج وتوقفت النوبات تماما لمده سنتين، وبقى رسم المخ كويس، فهتوقف العلاج على 23 سنه 24 سنه تحمل. ايه المشكله يعني؟ فدي هيقول لها لا يا مدام احنا هنأجل الحمل دلوقتي وبلاش منه خالص، احنا ناخد فرصه سنتين ننتظم بقى على العلاج ونبطل اللي احنا كنا بنعمله من واحنا 13 سنه، ده يوم ماشيين على العلاج ويوم مش ماشيين على العلاج. ودلوقتي احنا هنضع خطه محاورها 1 2 3 سنتين علاج، واذا خلوا من النوبات تماما هديكي فرصه في ثالث سنه ان احنا نسحب الدواء بشرط يكون رسم المخ بتاعك سليم، والله كده هوقف لك الادويه خالص واقول لك احملي ونعيد تقييم حالتك بعد كده. هل ده ينفع مع الواحده اللي عندها متجوزه بقى لها 15 سنه وهي دلوقتي مش عارف حاجه وداخله على 40 وبعد محاولات مضنيه حملت لكنها عندها الصرع والصرع مكتشف حديثا ومنتظم على العلاج؟ دي هنقول لها احنا هناخد اكثر الادويه امانا بالنسبه لحالتك حتى لو ما كانوش الثلاثه اللي انا قلت عليهم دول، وهناخد فيتامينز ومكملات تعوض اللي الادويه دي بتستهلكه من جسمك زي الفوليك اسيد. هنراقب الحمل كويس وهنسيبها على الله. افضل سيناريو في حالتك من وجهه نظري هو كده. ففي كل حاله في تفاصيل دقيقه واكتر كتير جدا من اللي انا قلته ده اذا نظرنا الى الانسان. ما ينفعش الانسان يخرج من محور الطب، لان هو الطب عمال يلف حوالين الانسان. اذا قلت علاج المرض انت كده مش بتتكلم طب، انت كده بتتكلم جزء من الطب، انما علاج المريض هو ده الطب. ما تتكلم على اسباب المرض انت كده بتتكلم جزء من الطب، لكن لما تقول على تشخيص المريض يبقى كده بتتكلم على الطب. ارجو اكون يعني اعطيت نبذه عن ادويه الصرع اثناء الحمل والرضاعه، وشكرا لكم.